بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذن دابا غادي ندرسوا هاد البرودكسيون إكريت في لو مود سامبل. لو مود سامبل يعني أنه ما كيكونش فيه ديك الإشكالية أن شي بوغ وشي كونتر، ماشي بحال داك لو مود، ماشي بحال لو بلان ديالكتيك اللي كنا شفنا قبل. هذا لو مود سامبل يعني كيتكلم على واحد السوجي، اما كيطلبوا منك لافي ديالك، اما غادي تكون موافق ولا تكون ضد، ولكن كيف ما كان الحال غادي تبين هذيك بعد هذاك الموضوع ماشي غتبداه بالراي ديالك، واخا يقولوا لك شنو الراي ديالك ما كتبداش المره الاولى، كتبداه المره الاولى بداكشي اللي حطوا لك في السوجي. مثلا كيقول لك يعني بزاف الناس كيفضلوا يقضيو العطله ديالتهم، كيفضلوا يسافروا في العطله ديالتهم وهذا وهذا. واش انت من هاد لافي ديالهم، يعني واش انت متفق معاهم؟ اذا في هذه الحاله كدير بعدا لانتروداكسيون وكدير علاش هما كيفضلوا هذاك الفواياج. واخا انت قد كنتي الا كنتي معاهم غادي تقول بانك راه انت معاهم، ولكن الا كنتي ضدهم غادي تبين الراي ديالهم هما الاولين، عاد تقول بيرسونيلمون يعني جو فوا هذا الا كنتي ضد هذيك الفكره. اذا لو مود سامبل لانتروداكسيون اما كنعطيو واحد ديفينيسيون ديفينير هذاك لو سوجي، داك لو سوجي اللي موضوع، ولا غوفورمولي هذاك لو سوجي، يعني هذاك لو سوجي تحط في واحد السياق، واحد الجمله كتعاود يعني تبدل هذيك الجمله بواحده اخرى اللي كتعني نفس الشيء. واخا كيقول لك كيلي فوتر افي ما كتبداش لانتروداكسيون ب ا مون افي ولا جو بونس ولا هذا، دائما لانتروداكسيون كتبداها tu définis هذاك لو سوجي ولا tu reformules هذاك لو سوجي، ومن بعد après avoir reformulé هذاك لو سوجي on pose la question، لان هاد لا كيسيون ضروري باش نطرحوا هذيك لا كيسيون، لان هذيك لا كيسيون هي اللي غادي تدخلنا للديفلوبمون. ما يمكنش نحطوا لانتروداكسيون بوحدها والديفلوبمون بوحدو لا كونكلوزيون بوحدها بدون ربط. اذا ضروري خصني نربط هذيك لانتروداكسيون بالو ديفلوبمون، ونربط هذاك لو ديفلوبمون بلا كونكلوزيون. اذا هنا في هذيك لا كيسيون on pose la question par exemple que peut-on dire à ce propos، ou là par exemple dans cette production écrite je vais essayer d'éclaircir mon point de vue sur هذاك الموضوع اللي هما طارحينه. اذا فاش كدير هاد اما كتطرح هاد السؤال كتقول que peut-on dire à ce propos، ولا كتقول dans cette production écrite je vais essayer d'éclaircir mon point de vue sur كذا كذا، sur هذاك لو سيجي اللي هو مطروح. ابري غادي تمشي للديفلوبمون. بيان سور الديفلوبمون فاش كتبتي هذيك لانتروداكسيون غتخلي واحد دو لين، تخلي واحد جوج سطوره باش تدخل للديفلوبمون، باش هذاك المصحح يعرفك بانك راك صافي ساليتي لانتروداكسيون. وهذاك السؤال اللي طرحتي ولا هذيك الجمله اللي كتبتي باش تدخل بها الديفلوبمون غادي يعرفك بانك راه صافي دخلتي للديفلوبمون. اذا هنايا personnellement غادي تبدا هذاك الديفلوبمون. personnellement je pense que، اذا تعطي طون بوين دو فيو، يعني تعطي واحد تعطي l'argument ديالك، تعطي لو بوين دو فيو ديالك، تعطي premièrement le point de vue je pense que plus mon point de vue et ceci pour plusieurs يعني pour plusieurs كيفاش غنقول لها pour plusieurs arguments. d'abord ولا تقول d'abord ولا تقول en premier lieu ولا تقول premièrement كذا كذا كذا، كتعطي هذاك l'argument الاول ديالك.
غتقول عاوتاني في الثانيه غترجع عاوتاني هذا تقول انسويت، ترجع للسطر عاوتاني تقول انسويت، ولا تقول دو تروبور وتعطي واحد لارغيومون اخر، وعاوتاني ترجع تقول انفان. الا كان عندك واحد 4 لي زارغيومون ولا 5 ديرهم، وعاد في الاخر كاع داك لارغيومون الاخر غتقول انفان، ولا تقول فينالمون، ولا تقول ان ديرنيي ليو، وتعطي لارغيومون ديالك الاخر. ولكن ما تعاودوش نفس لارغيومون، ماشي لارغيومون اللي درتيه في دابور تقولوا في انسويت وتقولوا انفان. تبدل هذوك لي زارغيومون، وهذاك لارغيومون الاخر تعطيه هو لو بلي سوليد، يعني كيكون هذاك لارغيومون يعني مهم بزاف عاد، لانه هو منين غادي تدخل هذيك لا كونكلوزيون. اذا من بعد هذه، من بعد ما فاش قلتي انفان يعني صافي كملتي الديفلوبمون ديالك. من بعد فاش قلتي انفان صافي راك غادي تدخل لا كونكلوزيون، غادي تخلي واحد جوج سطوره وغادي تكتب d'après ce qui précède ou là d'après ce que j'ai avancé ou là pour conclure ou là pour en non déduit ولا شي حاجه هكا اللي كتبين بانك صافي غادي دير لا كونكلوزيون. d'après ce que j'ai avancé on observe que وتعطيه لهذاك السيجي présente plusieurs بحال مثلا plusieurs avantages ou là plusieurs inconvénients. C'est pour cela que je propose تعطي واحد لا بروبوزيسيون ديالك. هذا لو بلان لو بلو سامبل. اذا هذا هو لو بلو سامبل possible.